السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايبي وصحابي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة يا بنات الفيديو دوت مش للروتين، احنا مش هنعمل روتين النهاردة. احنا الفيديو دوت ليكم، يعني الفيديو ده اللي انا وعدتكم بيه ان هجاوبكم فيه على كل الاسئلة اللي انتوا بعتوا وسألتوهاني. اول سؤال يا بنات جالي النهاردة. انتي منين؟ انا يا بنات من القاهرة. يعني السؤال ده اتسأل لي كتير، خصوصا من الناس المشتركين الجداد اللي في القناة. كل مشترك جديد كان بيدخل اول سؤال كان بيسالهوني انتي منين. انا بنات من القاهره. مش عارفه هو السؤال ده عادي بيتسال لكل الناس اللي بيعملوا قنوات جديده وبيبقى عندهم مشتركين، ولا هو السؤال لحاجه معينه. مش عارفه، انا لدرجه ان انا شكيت ان انا من حته تانية مثلا. يعني هم شاكين ان انا من بلد تاني مع ان انا بتكلم عربي عادي. انا بهزر معاكم يا بنات. بس السؤال فعلا جالي كتير، يعني كل مشترك كان بيدخل القناه اول حاجه بيبعتها لي انتي منين. انا من القاهره زي ما قلت لكم. تاني سؤال يا بنات. انا كاتباهم في ورقه عشان ما انساهمش. السؤال بقى اللي اتسال كتير جدا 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 جدا، انتي بتشتغلي ايه؟ بصوا يا بنات، انا بشتغل ايه؟ آه، انا بشتغل تمريض. شغاله تمريض في مستشفى عام. طبعا مش هينفع اقول اسم المستشفى دلوقتي. شغاله تمريض بقالي فتره كبيره، يعني مش فتره قصيره، انا بقالي 17 سنه. ده السؤال اللي شغل الناس كلها، يعني دايما كانوا يتبعت لي انت بتشتغلي ايه؟ انت كل شويه تتكلمي تقولي شغل شغل شغل. طب انت ايه الشغل اللي بتشتغليه غير القناه؟ ايه طبيعه شغلك؟ دايما كنت بتتكلمي تقولي اصل انا بشتغل، اصل انا النهارده ما صورتش عشان كنت في الشغل. اصل انا يا جماعه بشتغل تمريض، وانتوا عارفين ان التمريض، مهنه التمريض بالذات، طبيعه شغلها متعبه شويه. نظام نبطشيات بقى وسهر ومش عارفه ايه وحاجات كده. فالشغلانه نفسها متعبه وطبيعه الشغل نفسها متعبه. نظام النبطشيات والحاجات ده برضو يعني بصي عايزه اقولك بيقلب لك حياتك، بيغير لك يومك. يعني ما بتعرفيش تمشي كده على سيستم معين. يعني في ناس، انا اعرف ناس موظفين عاديين بتروح الصبح ترجع الساعه 2 الظهر او 3، عارفه هتيجي من الشغل هعمل 1 2 3 4. لكن انا النهارده ممكن ابقى رايحه الشغل الصبح راجع الساعه 2. بكره ممكن اكون رايحه من 2 الظهر راجعه 10 بالليل. في اوقات تانية ممكن اروح من 8 الصبح ارجع 10 بالليل. في ايام تانية ممكن اروح من 8 بالليل لتاني يوم 8 الصبح. عشان كده انا فضلت ان اسمي القناه بتاعتي يوم ممرضه مطحونه. لان يا بنات انا شايفه ان اكتر حد شغلها متعب او مرهق، حتى لو مش في الشغل نفسه، مع ان انتوا عارفين ان التمريض بيتعب. بس طبيعة الشغل نفسه ونظام الشغل والتوقيت بتاع الشغل نظام النبطشيات يعني والسهر، ده ما بيخليكيش تمشي على روتين معين. يعني احنا لما عملت معاكم القناة احنا بنعمل روتين، اللي هو بنصحى الصبح نروق الشقة نعمل فطار نظبط مطبخنا، لو في أكلة جديدة هتعمليها مش عارفة ايه. بطبيعة ان أغلبية الناس اللي عامله القنوات قاعدين في البيت. يعني هي ما عندهاش حاجه غير ان هي عامله القناه وقاعده في البيت. في ناس تانية بتشتغل، بس برضو على ما اعتقد يعني ان طبيعه شغلها انها بتروح الصبح ترجع الساعه 3 او حتى مثلا 5، بس مش بتبات بره البيت. مش بترجع 10 بالليل. فانا شايفه ان التمريض يا بنات هو اكتر حد ما بيعرفش يعمل روتين ثابت. يعني مش ان هي حياتها بايظه، لا، هي ما بتعرفش تعمل روتين ثابت. يعني ما تعرفش مثلا تظبط ان انا ايه، انا النهارده كل يوم باجي الساعه 3 فانا هاجي اعمل 1 2 3، لا. هي كل يوم بتعمل جدول جديد لليوم. انت فاهمه يعني اللي هو، يعني مثلا انا النهارده جايه الساعه 3 الصبح وانا ماشيه، بمشي بقى افكر انا راجعه 3 فهعمل 1 2 3 4. ده مش معناه ان انا طول الاسبوع هعمل كده، لا. لان انا ممكن ابقى صبحة تاني يوم رايحة الشغل من 2 الظهر ل 8 بالليل، فمطلوب مني ان انا ارجع الساعة 3، اليوم اللي هرجع فيه الساعة 3 ده، ان انا اظبط يومي لغاية بالليل. وبالليل بقى افكر بكرة الصبح هقوم اعمل ايه عشان اعمله قبل ما انزل شغل الساعة 2، لان انا هرجع بالليل. فهي الممرضة فعلا مطحونة، هي فعلا مطحونة. ان هي مش عارفة تعمل روتين كده. يعني بالمسطره، يعني ما فيش مسطره كده همشي عليها الشهر ده انا ماشيه 1 2 3، لا. انت كل يوم في روتين شكل، كل يوم في تغيير في حياتك. فانا عشان كده يا بنات زي ما قلت لكم وصممت ان انا اسمي القناه يوم ممرضه مطحونه.
فالناس اللي بعتت سالتني انت بتشتغلي ايه، يا ريت اكون جاوبت على سؤالكم. وزي ما قلت لكم انا شغاله تمريض. السؤال التالت بقى يا بنات. عندك كام طفل؟ انا عندي 3. يعني انا معايا 3 ولاد، وهم ولاد مش بنات، ما عنديش بنات للاسف. انا عندي يوسف 11 سنه، وملك 9 سنين، ومعايا زين عنده شهر وكام يوم. زي ما قلت لكم ان انا لسه والده يعني. ده كان السؤال التالت. السؤال الرابع. مم. السؤال اللي الستات كلها ما بتحبش تتسأله. يعني ما اعتقدش ان في ست في الدنيا بتحب تتسأل السؤال ده. بس انا هجاوبكم عليه يا جماعه عشان هو مش سر يعني. هو بصوا، يعني بعد فتره معينه بتبتدي تقللي في سنك. في فتره معينه بتعلي في سنك، في فتره بتقفي عندها السن ده ما بيمشيش يعني. انت بتبقي واقفه عنده. انا بالظبط يا بنات عندي 34 سنه. يعني بالظبط 34 سنه وكم شهر. بصوا بقى. في ستات اول ما بتتم ال30 وتيجي تسأليها سنك كام سنة، هي بتقف عند ال30. ما بتحبش حد يسألها، او لو سألتيها بتقف عند ال30. يعني مش هتقولك مثلا، ما اعتقدش ان هي هيبقى عندها 35 سنة وتقولك انا عندي 35. لا، هي هتقف عند ال30. عشان ده سؤال محرج يعني. وفي ناس بعد ال35 بتبتدي تقولك انا عندي 32 سنة. انا عندي 33 سنة. اللي هم مثلا ايه، 37 38، هم داخلين على ال40 يعني. تبتدي تقولك كده انا عندي كذا. فهو سؤال محرج، بس انا حبيت اجاوب عليه لانه اتسال كتير قوي بصراحه يا بنات. انت عندك كام سنه؟ بصوا، هو في الطبيعي يعني، في شغلي او هنا مثلا قرايبي او جيراني ما مش بيصدقوا ان انا عندي 34 سنه. يعني دايما بيقعدوا يقولوا انت صغيره، لا انت سنك اصغر، شكلك بيقول ان انت اصغر. بس هو والله يا بنات انا فعلا عندي 34 سنه، يعني انا مش هكذب مش هغيره. عندي ولادي يوسف الكبير 11 سنة. ساعات برضو بيقعدوا يقولوا لي لا هو مش ابنك، احنا يعني في ناس ما تعرفنيش اما بنروح مثلا مناسبة او حاجة بيفتكروا ان هو اخويا الصغير. آه، فمش بيقتنعوا ان انا عندي 34 ومعايا يوسف يعني. هي كل الفكرة يا بنات عادي ان في ناس، يعني حاجة من عند ربنا، انت بتتولدي بتفضلي طول عمرك شكلك بيدي انك صغيرة. وده مش معناه انك مرتاحة. لان في ناس بيقولك لما ملامحك تبان انك صغيرة كده وهادية، ده معناه ان انت مش شايلة هم. لا خالص يا بنات والله. والله لو جيتوا دورتوا مش هتلاقوا يعني حد شايل هم قدي. والله العظيم بجد فعلا. يعني كل حاجه من عند ربنا كويسه، انا مش بعترض. بس والله لا، هي ملهاش علاقه بالشكليه دي. انا بحس ان هي طبيعه جسم يعني، او طبيعه شكل، انت ربنا خلقك كده يعني، مهما تكبري بيبان عليكي صغيره. فزي ما قلت لكم يا بنات، انا عندي 34 سنه، لا هكبر نفسي ولا اصغر نفسي. معلش يا بنات، كنت بفتح الباب النهارده يوم الزيارات العالمي. بس مش مشكله. احنا وقفنا اخر مره عند سن كام، وانا قلت لكم ان سني 34 سنه. السؤال بقى اللي بعده. ازاي بتقدري توفقي بين شغلك والبيت وشغل القناة؟ اه يعني حد كان باعت يقول لي. هو الحد ده حد قريب على فكرة، يعني مش حد هم من المشتركين على القناة، بس حد انا اعرفه، يعني حد انا اعرفه معرفة شخصية. السؤال كان فيما معناه يا بنات، هو انت فاضية علشان تعملي قناة؟ يعني ازاي هتروحي الشغل وتيجي وكمان معاكي بيبي غير ولادك، وكمان هتعملي قناة ازاي؟ هو كان كده يعني. بصي، هو الطريقة كانت كده، بس انا حاولت اعمل ايه يعني، سؤال كده يكون شكله شيك وحلو. يعني فيما معناه يعني ان ازاي اقدر اوفق بين كل ده. بص بقى. هريحها وارد عليها. اولا انا لما فكرت في موضوع القناة ده، والله يا بنات فعلا الموضوع ده كان هزار. ما كانش فيه اي نية فعلا ان انا اعمل قناة او ان انا اتشهر او ان انا خالص. هو كان موقف كده. كنت قاعدة انا وحبيبتي، حبيبة قلبي ام عمار. هي حتى لو شافت الفيديو هتعرف ان انا كلامي صح، انا مش بقول اي حاجة بصراحة. كنا قاعدين وبندردش انا وهي وبنهزر، فبقول لها يا ام عمار، هو احنا مش ناويين بقى نعمل قناة ونطلع بقى على اليوتيوب زي الناس اللي بيطلعوا؟ وبنهزر. لقيتها بتقول لي طب وايه المشكلة ما تعملي؟ قلت لها والله يا ام عمار انا قعدت افكر ان انا اعمل قناه يعني، وروتين وطبخ وبتاع. قالت لي والله اعملي وانا يعني انا معاكي
واشترك معاكي في القناه وكده والله مش عارفه ايه. وقعدنا ندردش، الموضوع كله كان هزار، كان هزار في هزار، والله فعلا كان هزار، ما كانش فيه حاجه، مجرد كلام عادي. ومره كمان بتكلم انا وجوزي وبنهزر. بالمناسبه يا بنات، انا جوزي شغال شيف في مطعم، فانا بهزر انا وهو، فبقول له يا ابو يوسف، هو انت مش ناوي بقى تطلع على النت زي الناس اللي طلعت؟ يعني امتى هبتدي اعمل لك قناه وتعمل فيها اكل وننزله؟ وكان الموضوع هزار، والله يا بنات كان الموضوع هزار، ما كانش فيه اي نيه ان انا فعلا اعمل قناه او اطلع او الكلام ده خالص. فمره على مره بقى ايه، شو اهزر مع جوزي، ومره لما جات لي ام عمار، بس بصراحه ام عمار اللي حفزتني قوي، قالت لي اعمليها، طالما عندك النيه ان انت تعمليها او حابه تعمليها يبقى هتنجحي فيها. غير الناس اللي ما بتبقاش عايزه، مجرد ان انا يلا انا هعمل قناه بقى عشان اشتهر ومش عارفه ايه، مش عشان حاجه معينه. فلقيتها بتقول لي اعمليها، فبصراحه فكرت ايه المشكله ان انا اعملها طالما انا هقدر يعني اظبط وقتي. طب انا هظبط وقتي ازاي؟ زي ما الاستاذه الجميله يعني اللي سالتني دي وقالت لي انت ازاي هتظبطي. بصوا بقى يا بنات، انا حاليا قاعده في البيت واخده 4 شهور اجازه وضع. ابتديت القناه دي امتى؟ ابتديتها قبل مولد ب20 يوم بالظبط. يعني حتى لو رجعتوا لفيديوهاتي هتلاقوني بادئه الفيديوهات او يعني الفتره اللي ابتديت فيها اول فيديو هتلاقي مثلا من شهر ونص او شهرين. اول فيديو عملته عشان اوريكم ان الموضوع كان مجرد اللي هو يعني عادي، مجرد هزار ومجرد يلا لما اشوف كده هيحصل ايه. اول فيديو عملته كنت فرشت شقتي كلها وصورتها ونزلتها على القناه، حتى مده الفيديو تقريبا دقيقتين. جات لي عليه كميه مشاهدات مش قادره اقول لكم. فاول ما لقيت يعني انا نزلت الفيديو وانا لسه مش في نيتي خالص ان موضوع القناه، يعني انا مش في نيتي خالص موضوع القناه ده. انا عملته يعني عملت القناه من فتره، يعني لو قلت لكم على تاريخ القناه عاملاه مثلا من 2000 2021، اول ما ابتديت اعمل اللي هو اللينك بتاع القناه ده، اللي هو ازاي يعني بتعملي على اليوتيوب قناه، انا مش عارفه اوصف لكم قوي. عملتها وما نزلتش عليها اي حاجه خالص، هو انا عملت القناه وخلاص. لما جيت بقى قعدت اهزر انا وام عمار زي ما قلت لكم مع جوزي شويه وما اعرفش ايه، كنت طبعا بفرش الشقه عشان خلاص قربت اولد، فبستعد بقى ان انا ايه، افرش شقتي عشان لما اولد الشقه تبقى نظيفه. فاول فيديو عملته بعد ما فرشت الشقه، صورت الشقه كلها ونزلتها على القناه. بعد يوم 2 3 مش الموضوع مش في دماغي خالص، زي ما قلت لكم خالص الموضوع مش في دماغي خالص. بعد يومين 3 4 وانا قاعده كده على النت سهرانه زي اي ست ما بتخلص اللي وراها وبتسهر على النت، فدخلت على القناه كده بقول ايه ده اما اشوف الفيديو اللي انا نزلته. لقيت بقى كميه مشاهدات مش كتير، مش رهيبه، مش الافات يعني، بس جات عليها مشاهدات كتير وانا لسه ما عنديش مشتركين. فلما قعدت مع نفسي قلت لما الفيديو نزل وانا لسه ما عنديش ولا مشترك على القناه وجات كم مشاهدات كده، طب ما انا اجرب ابتدي اعمل الروتينات وانزلها واشوف يعني ايه اللي هيحصل. يعني ما يمكن فعلا ان انا ليا حظ ان انا اعمل قناه وتنجح واتشهر، ليه لا؟ يعني مش هكدب عليكم بصراحه. فعملت فيديو تاني، كان تاني فيديو ليا لما عملت صورت الشقه وهي مش نظيفه، وبعدين بعد ما نضفتها، لان طبعا ما كنتش لسه بظهر في الفيديوهات، فصورت اوضه النوم وهي لسه مش متكركبه اول ما صحيت الصبح، وبعدين صورتها بعد ما رتبتها، واوضه الولاد والصاله وهكذا والمطبخ والكلام ده، ونزلته. برضو جالي عليه عدد مشاهدات بالرغم ان انا لسه ما عنديش مشتركين اصلا، ولا بعت لحد وقلت له ان انا عامله قناه ولا اي حاجه، جالي عليه مشاهدات. فقلت ممكن تكون دي علامه من ربنا ان انا هنجح في الحاجه دي، طب ليه ما جربش، ليه ما اخدش التجربه؟ فدي كانت اول حاجه فكرت ان انا اعملها. يعني السؤال اللي اتسال لي انت ازاي عملتي وهتوفقي بين هنا وهنا، فدي كانت اول حاجه خلتني يعني فكرت في القناه لما نزلت حاجات عاديه ما كانش في دماغي اصلا، ولقيت بيجيلي عليها مشاهدات وانا ما عنديش مشتركين، فقلت ممكن تكون دي علامه ايه من عند ربنا يعني. ثواني بس يا بنات، دقيقه واحده، معلش يا بنات رجعت لكم. زيزو كالعاده كان بيعيط بس اصل انا بصور لكم بالنهار على فكره يا جماعه مش بالليل، يعني انا بالليل حاولت اصور دي بس الموضوع مرهق،
لان انا عندي زين بيسهر طول الليل، طول الليل بيفضل صاحي حرفيا. هو بيسهر طول الليل، مش بيقطع في النوم، لا، هو بيسهر طول الليل. فانا عبال ما بخلص حاجتي اللي ورايا طول النهار ومش عارفه ايه ونيجي عشان ننام الساعه 12 ديت، بيكون هو ابتدى يسهلل. فعشان كده معرفتش اعمل الفيديو بالليل، فانا بصور بالنهار. فزي ما انتوا شايفين، مره الباب يخبط، هو شويه يفوق ويصحى كده فيعيط، مره معرفش ايه. فمعلش يعني، انا حابه بصراحه اصور الفيديو كده على الطبيعه، مش ان انا اقعد بقى في مكان هادي زي ما بشوف فيديوهات بقى تقعدي في مكان هادي وما يبقاش حواليكي دوشه عشان تعرفي تسجلي. لا، انا بحب اعمل كل حاجه كده على الطبيعه زي الروتينات بتاعتي بالظبط. مش هطول عليكم يعني في الرغي عشان بحب الرغي جدا. نرجع بقى لكلامنا تاني. زي ما قلت لكم، انا اما عملت الفيديوهين، يعني اول فيديو زي ما قلت لكم كده نزلته وجالي عليه مشاهدات، فرحت منزله الفيديو التاني جه عليه مشاهدات. فلما قعدت فكرت، لما انا نزلت الفيديوهات وما عنديش مشتركين وجالي كم المشاهدات ده، فما بالكم بقى لو عندي مشتركين. فقلت ممكن تكون دي علامة من ربنا، او ده باب رزق ربنا فتح يعني بيفتحولي. وبعدين انا ما بعملش حاجة غلط يعني، ما انا مش شايفة ان عندي اي حاجة غلط في الروتينات اللي انا بعملها، او ان انا بطلع مثلا سوري يعني ان انا لابسة حاجة كده او كده. بالعكس والله يا بنات، انا بحاول ان انا انقي لبسي بالذات وانا بعمل الروتين، عشان ما انا عارفه ان في قنوات كتير بتطلع ايوه دي طالعه تعمل روتين عشان مش عارفه تبين ايه ده، عشان لا خالص والله. يعني حتى انتوا بتشوفوا فيديوهاتي، لو شايفين في فيديوهاتي اي حاجه مش كويسه ابعتوا قولوا لي، يعني انا مش هزعل والله، بالعكس. يعني لو شايفين ان انا اللبس اللي بلبسه او في حاجه معينه، او لما باجي اصور مثلا بقى في معينه ما بتبقاش حلوه، لا قولوا لي، انا مش هزعل. بالعكس دي حاجه يعني هتفرحني وهتفيدني ان انا اخد بالي مثلا وانا بعمل الحاجه. فزي ما قلت لكم بقى يا بنات، انا اما عملت بقى ولقيت ما عندي يعني ما كانش لسه عندي مشتركين، فقلت لا ده باب رزق ربنا فاتحهولي. وخصوصا زي ما قلت لكم انا ما بعملش حاجه وحشه يعني، فخلاص انا ايه يعني هكمل واشوف الدنيا فيها ايه. واللي كان مساعدني زي ما قلت لكم، انا فتحت القناه قبل مولد ب20 يوم. ففي الفتره دي كنت في اجازه مرضي، فكنت قاعده وما كنتش لسه ولدت، فما عنديش بيبي، وولادي كبار يعني، مش اللي هو هغير واشيل وارضع والكلام ده، لا، يعني اللي هم لو عايزين ياكلوا مثلا وانا عامله الاكل هيخشوا يغرفوا لنفسهم وياكلوا. فالحياه بالنسبه لي كانت فاضيه شويه، فقلت خلاص انا انتهز الفرصه دي لغايه مولد واجرب، ما يمكن الدنيا تمشي معايا. مش هكدب عليكم، انا بقول لكم والله العظيم يا بنات بكل صراحه. بس فابتديت بقى اعمل فيديوهات وانزلها، وابتديت بقى ابعت للناس ان انا عامله قناه يا جماعه واشتركوا فيها وكده. بس كل يوم بقى كنت انزل فيديو يجيلي عليه عدد مشاهدات كويسه، بالرغم ان عدد المشتركين قليلين لسه. ابتديت بقى اعمل فيديوهات وانزلها واعمل فيديوهات وانزلها واعمل فيديوهات وانزلها، لغايه الله اكبر لما لقيت عدد المشتركين بيزيد والفيديوهات بتعجب الناس وعدد المشاهدات بتعلى. فقلت لا دي كده فعلا علامه من ربنا ان هو فاتح لي باب رزق في المجال ده او في الحاجه دي. عشان كده كملت، بالرغم يا بنات ان انا عايزه اقول لكم والله انا تعرضت لكميه انتقادات وكميه كلام اتقال لي كده فيس تو فيس، وكلام على الخاص، وكلام على القناه نفسها. انت فاضيه مش لاقي حاجه تعمليها، اصل انت اليومين دول عشان قاعده من الشغل، بكره ترجعي شغلك مش هتبقي فاضيه للحاجات دي. كل دي حاجات طاقه سلبيه رهيبه بتاخديها بتحبط اي بني ادم. بس انا بقى قعدت مع نفسي وفكرت اني لو فضلت امشي ورا كلام الناس يا بنات، والله بجد يعني، حتى دي انت اعمليها في حياتك، لو فضلت تمشي ورا كلام الناس مش هتتقدمي خطوه لقدام. يعني لو فضلت تقولي لا اصل الناس هتقول، بس في حدود الادب، يعني ما تبقيش بتعملي حاجه مش كويسه. يعني في ناس بتعمل حاجات مش كويسه مثلا، يعني ما في حياتها، يعني طريقه لبسها مثلا، طريقه سلوكها كده مش كويس. فده مش معناه ان انا اقول ماليش دعوه بالناس، لا، انا قصدي حاجات معينه، خطوات في حياتك لو وقفتي تقولي اصل الناس هيقولوا مش هتتقدمي خطوه قدام. فانا قعدت مع نفسي وقررت ان كلام الناس ده ما ياثرش فيا خالص، بالعكس، يعني ما ياثرش فيا بالسلبي، ياثر فيا بالايجابي. ان انا اخد كلام الناس ده واسمعه وابتدي اعمل للاحسن، واحاول مره واتنين وتلاته، وكلامهم ده كانه ما اتقالش. يعني ده او يعني انا عايزه ادخل معاكم في الموضوع ان ازاي هقدر اوفق. فدي اول حاجه،
ان ازاي انا عملت القناه واستمريت فيها ازاي، ان الموضوع ما جاش معايا، هو جه صدفه، ما جاش معايا خالص ان انا هعمل قناه وقاعده مرتبه ايوه ده انا هعمل القناه وهعمل كذا في شغلي لا، هو الموضوع جه صدفه. فده اللي مخليني اكمل. لما جات لي بقى اكمل الانتقادات بقى، لا مش ما تنزلي الشغل اصل انت دلوقتي فاضيه، لما تنزلي صدقيني مش عارفه ايه، صممت ان انا اكمل فيها. والحمد لله الحمد لله الحمد لله بفضل ربنا وبفضلكم القناه كل يوم بتعلى، عدد المشاهدات بيزيد، عدد المشتركين بيزيد في وقت قياسي جدا. يعني انا لما بتكلم مع حد بيفهم في موضوع القنوات ده، قال لي انت عشان في الوقت ده توصلي لعدد المشتركين وكم المشاهدات ده، فالحمد لله الحمد لله يا رب، اللهم يعني بارك يا رب كده، يعني القناه تكبر تاني وتاني واكتر. قال لي انت كده يعني حاجه كويسه، يعني دي حاجه كويسه للقناه وان شاء الله تكبر يعني. فده كمان حاجه خلتني اكمل. ازاي بقى هوفق؟ والله يا جماعه انا ما حسبتلهاش، زي ما قلت لكم هو موضوع القناه جه صدفه اصلا. فهوفق ازاي بين شغلي وبيتي؟ انا لسه ما قررتش، لان انا حاليا في اجازه الوضع، ولسه قدامي 3 شهور ولا 4 شهور عقبال ما ارجع الشغل. فاكيد مش هفكر من دلوقتي، يعني اكيد لو فكرت افكر، هفكر مثلا قبل ما انزل الشغل بشهر مثلا، ابتدي افكر انا هظبط حياتي ازاي. وزي ما قلت لكم ان طبيعه شغل التمريض انت ليكي نبطشات وسهر وحاجات كده، فمش هقدر اقرر غير لما اجي ارجع الشغل واعرف نظام جدولي ايه. طب مثلا هبقى في الشغل، طب اليوم اني يوم اللي هبقى عندي فيه تصوير وهصور وانزل، وايه اليوم اللي مش هصور فيه. يعني انا دلوقتي بنزل كل يوم فيديو، ممكن في اليوم فيديوهين. فهل لما هنزل الشغل وقتي هيسمح لي ان انا اعمل ده، ولا هل مثلا بعد كده هصور مرتين في الاسبوع بس؟ فده كله مش هقدر اقرره دلوقتي، يعني مش هقدر اقرر ولا اقول انا ازاي هرتب حياتي او هوفق ازاي. بس ده رد على السؤال اللي جالي. زي ما قلت لكم انت ازاي هتوفقي بين شغلك في القناه وشغلك العادي والولاد وكده. السؤال بقى اللي بعده يا بنات، اسمك ايه؟ انا اسمي انجي بس انا عارفه انجي مش ماشي مع الشكل خالص، بس يا جماعه هو انا طلعت لقيت اسمي انجي بس. في ناس كتير تعرف ان انا اسمي ام يوسف، محدش يعرف انجي دي كتير بصراحه. رغم ان انا بتضايق قوي اللي بيقول لي ام يوسف، يعني بحس انه بيكبرني. زي ما قلت لكم انا مش باين عليا السن انا بهزر معاكم والله يا جماعه، عادي انجي ام يوسف اي حاجه مش هتفرق يعني. بس انا يا جماعه اسمي انجي. بس ما مش عارفه بقى، هو الشكل مش ماشي مع الاسم، او الاسم مش ماشي مع الهيئه، بس هو انجي. يعني لو حابين تختاروا لي اسم تاني ما عنديش مشكله. السؤال بقى اللي بعده وده الاخراني خالص يا بنات، معاكي مؤهل ايه؟ معايا دبلون معايا دبلون يا بنات، معايا دبلوم تمريض، ثانوي تمريض 3 سنين. زي ما قلت لكم انا شغاله بقالي 17 سنه. فاول ما قدمت في التمريض ده يا بنات، انا كان ليا بنت عمتي اصلا في تمريض. وانا من وانا في الاعدادي لا انا عايزه ادخل تمريض زي بنت عمتي دي. وكنت ساعات بعدي عليها في شغلها وانا راجعه من المدرسه، فكان بيعجبني الشغل يعني، وان انت تخدمي العيانين وان هم يا مس تعالي مش عارفه عندي كذا وبتاع. حبيت المجال، فقررت ان انا هخلص الاعدادي واخش تمريض. جبت بقى مجموع ثانويه عامه ما جبتش معرفش ايه، كان كل همي ان انا ادخل تمريض بصرف النظر يعني. بس فخدت بصراحه، خلصت الاعدادي ودخلت ثانوي تمريض. خلصت الثانوي، كل اللي كان في بالي يا بنات ان انا اشتغل. يعني في ناس كانت بتفكر ان هي تذاكر وتخش كليه وما اعرفش ايه، لا انا كل اللي كان في بالي من وانا في الاعدادي ان انا عايزه اشتغل، انا عايزه امارس المهنه. يعني فعارفه اللي هو ايه، دخلت خدت الثلاث سنين الثانوي، لا انا يعني هشتغل على طول. مش عايزه اكمل دراسه، انا مش لسه هدرس، انا عايزه اشتغل، عايزه يعني اشتغل وابقى بين العيانين واخدم الناس والكلام ده كله. بس فمؤهلي ايه؟ زي ما قلت لكم فني تمريض، هو بيتقال كده فني تمريض. بس شغاله بقى زي ما قلت لكم بقى لي 17 سنه. الحمد لله الحمد لله الى حد ما. يعني انا بحب شغلي جدا جدا جدا، يعني بحبه بصرف النظر المؤهل ايه او الدراسه ايه، لا انا بحب الشغل، يعني انا حابه مجال شغلي اصلا. بس وده يا بنات كان اخر سؤال معانا. انا مش عايزه اطول عليكم عشان الفيديو ما يطولش وتحسوا بملل كده وتزهقوا مني وانا بموت في الرغي زي عينيا. لو قعدت ارغي معاكم من هنا ل3 ايام قدام مش هبطل رغي. بس انا حبيت اختصر كل الاسئله اللي جت في كام سؤال مهمين كده. ان شاء الله هيبقى معانا فيديوهات، يعني هعمل لكم فيديوهات تانية نتكلم فيها عن حياتي اكتر ونتكلم مع بعض يعني يا بنات، ندردش كده. استنوا بس اخد بق من اللي انا عاملاه ده. برد، ده كركديه يا بنات، يعني انا عاملاه وبحب اشربه سخن برد الحمد لله، عشان بموت في الرغي زي عيني.
ان شاء الله يا بنات زي ما قلت لكم هعمل لكم فيديوهات تانية كتير نتناقش فيها ونتكلم فيها، ندردش كده مع بعض. يعني لو مثلا حد من المتابعين بتوعي او حتى لو مش من المتابعين وشفتي الفيديو حابه عندك مشكله عندك سؤال، ابعتي قولي لي واحنا نحل. انا مش هقول لك ان انا يعني فيلسوفه واعرف احل لك مشاكلك كلها، بس ادينا بندردش. تبعتي لي مشكلتك احلها لك، لو انا عندي حاجه اكيد هطلع اخد رايكم فيها. ونتكلم كتير. الفيديوهات اللي جايه ان شاء الله احسن، وزي ما قلت لكم قبل كده اني طالما قررت ان انا اظهر فان شاء الله يبقى فيه مفاجآت كتير قوي في فيديوهاتي الفتره اللي جايه. مش هنسى بقى يا بنات، يعني في كلام كتير بصراحه عايزه اقول لكم، بس انا مش عايزه اطول عليكم عشان الفيديو ما يطولش وتزهقوا مني. انا متشكره ليكم جدا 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 جدا، متشكره على دعمكم ليا، متشكره لكل الناس اللي بعتت لي حاجات ايجابيه وخلتني اكمل في القناه، ومتشكره للناس اللي بعتت لي حاجات سلبيه لان هم خلوني اكمل، ولولا تعليقاتهم اللي ما كانتش بتعجبني او كانت بتجيني باثر سلبي دي ما كنتش كملت. يعني هم ليهم الفضل عليا عشان تبقوا عارفين. الناس اللي بعتت لي حاجات سلبيه كده وضايقتني، لا هم ليهم فضل عليا ان انا اكمل في القناه، وهكمل ان شاء الله. هكمل بالناس الحلوه اللي بتحبني، اللي بتتمنى لي الخير، اللي دايما بتقول لي كملي يا ام يوسف، اللي دايما بتقول لي احنا معاكي وفي ظهرك، دايما شايفين ان انا بعمل حاجه كويسه ومحترمه. بصوا يعني بجد مش هقدر اوفي للناس دي حقها. مش هطول عليكم يا بنات، وهختم معاكم الفيديو. انتوا احسن ناس في الدنيا، ويا رب ان شاء الله ان شاء الله تبقوا احسن حد، وان شاء الله قناتي تكبر بيكم، وقابلكم ان شاء الله في الفيديو الجاي مع اسئله تانية كتير هجاوبكم عليها، ونتقابل في روتينات جايه كتير. احتمال لسه مش اكيد يبقى فيه فيديو بكره جامد جدا، بس انا لسه عشان يعني هو مفاجاه، هو فيديو هيبقى مفاجاه، يعني لو عملته ونزل هيبقى مفاجاه ليكم كلكم. فان شاء الله ربنا يسهل كده وانزل لكم بكره فيديو جامد. يعني ان شاء الله ادعوا لي ان انا اتوفق فيه، عشان انا هعمل مباحثات واجتماعات عشان الفيديو ده ينزل. اقول لكم مع السلامه وباي باي، ويا رب ما اكونش تقيله عليكم النهارده، واشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي. مع السلامه يا بنات، اشوف وشكم بخير.